Caméra cachée، خلع الغاشي، chanteur lâché، acteur مغاشي. Caméra cachée، خلع الغاشي، chanteur lâché، acteur مغاشي. عمبالو جات الموت كي درنا له les menottes، ماركينا له une note في الكاميرا راهي faute. عمبالو جاتو الموت كي درنا له les menottes، ماركينا له une note في الكاميرا راهي faute. Caméra cachée، تخلع الغاشي، chanteur lâché، acteur مغاشي. Caméra cachée، تخلع الغاشي، chanteur lâché، acteur مغاشي. السلام عليكم الشرطة. بوليس. Qu'est-ce qu'il y a؟ Quarter. Qu'est-ce qu'il y a؟ شنو من الكات؟ Qu'est-ce qu'il y a؟ شنو من الكات؟ عطينا boîte الطوموبيل تاعك، عطينا التليفون تاعك boîte خويا. Qu'est-ce qu'il y a؟ Qu'est-ce qu'il y a؟ كاديه الجابوني معروف بأغنية الراي، جاء للاشتراك في حفل لقى روحه حاصل. C'est aucun geste là. C'est des artistes. شحال des artistes راح نتفاهم مع السيد. الكات تاعك ماشي كيما ها؟ التليفون مدام، التليفون تاعك. التليفون، شوف التليفون اللي هنا. كاين والو، لا في كلش قدرنا. مدام. نعم. بصح كيفاش ما تبعوش؟ ما تبعوناش، ما على باليش. الكات تاعك مشيتيها. مشيتها برا normal. برا. اه. تدخلتي في ال réseau تاع الطوموبيلات. Absolument pas. Oui. Absolument pas. Vous avez une carte d'identité sur vous؟ تفضلي معايا. حنا des artistes راح نديرو علينا والسكر des artistes، والاخر جايين نتفاهموا مع السيد اللي عرسونا رايحين. Chanteur. سندرا. Des artistes. On est des artistes. Ah, on est des collègues en plus, on travaille ensemble. وحي وحي وش بك؟ Alors, اش كاين خويا؟ غير خير. ما تحركش خويا. كاين pas problème خويا. هذيك شوف سندرا وغال. Caméra cachée، خلع الغاشي. اسمع. بصح فهمونا واش كاين، فهمنا انا نقدر نفهم. هذه تعرفها؟ حنا des artistes علينا وين اسكندر معروف، من الشركة هذه معروف. معروفين. السيد عيط لنا عنده راك معنا عرس. تليفون. نعم. راك معنا تليفون. يعني متشرف نحكي معك واش كاين. حنا انا عيطت لينا ولقات لي السيد باش نروحو négocier معاه ال prix تاع عنده عرس. السيد واش négocier طوموبيلات. لا عرس، لا عرس. Négocier ال prix تاع العرس. Je veux parler. اسمع. Bon, هذه c'est chanteuse نعيطوا لها، عراسنا هي تخدمهم. انا هاد السيد ما نعرفوش، ما نكذبش عليك، قال لي نغني، انا jamais شفتو يغني. معايا on travaille ensemble. ما عيطنا بزاف. اليوم عندنا بزاف ما تلاقيناش، حنا نتلاقاو في العرس نخدموا العرس وشنو نخدموا العرس. بزاف. عيط نتلاقاو في العرس نخدموا. بزاف العرس. توجد طوموبيل عندك؟ انا ما عنديش موتور. شي طوموبيل عليها ولا على الجماعة؟ لا لا ما عندي. حنا des artistes، انا وعندي les CD في ال marché وهي عندها les CD في ال marché ويتباعوا معروفين. Ça, c'est pas, il fait beaucoup de choses là. واش السيدي اللي عندك؟ انا عندي واحد six albums في ال marché. ما كاين والو، والله غير خاطيني انا. انت واش تكذب؟ خدموا لي العرس والله العظيم غير خاطيني يا العزيز. انت واش تدير؟ انا شنو انا والو. Oui. لا تهضر معايا على ما جبت والو معاك انت. ما جبنا والو، ما جبنا حتى حاجة. بس كاين والو، حنا ما عندنا لا خاطر ولا نعرفو يا إما هذاك شنو. لا انا ما اختي. On nous a dit que vous chantiez aussi. Écoutez, C'est un chanteur. Écoutez. معروفة. قلت لي ما عنديش طوموبيل. سيتروين بعت للسيد الطوموبيل ومازال deuxième. C'est ils vendent des voitures, Sandra. Il est. Ils vendent des voitures. ادخل ما عنديش طوموبيل ما نكسبش. والطوموبيل Vous les achetez. تاعي طوموبيل تاعي هذه. تاع مين؟ شريتها من برا. مين برا؟ نشريها للناس على خمسة على الناس، خمسة. Ils achètent où? كيما تاعك le réseau là. Tu Le vends. réseau. ما عندنا Qui est encore en pièces, la papa? عندي la paperasse تاعي تكاتلت مع السيد ريقلو حنا انسان بنادم ريقلو في هذه الدنيا اخويا. كنت succès في ال marché عندي يعرفوني الشاب كادر منين تروح تقول لهم زدت شاب انا كذا. ما نعرفكش. Japonais, عيطوا japonais. شاب. Sandra, il joue, tu sais, il s'appelle le japonais là. الشاب كادر japonais. يغني صح. شاب كادر japonais، واش تغني انت؟ واش تغني؟ وعندي رحت لفرنسا خدمت في فرنسا. oui عندنا تصور تاع فرنسا، عندنا تصور. عندنا فرنسا. كادر japonais عنده ما راح يغني. تما الجماعة طيحناهم ثاني. كيفاش صراحة؟ احنا واش درنا؟ حنا فرنسا نروحو نخدمو les galas، نخدمو les galas. ومن بعد ديروا trafic على الطوموبيلات. انا ما عندي حتى طوموبيل حتى. ولا هذه تاع الطوموبيل هاي. هذه مشي هذه شي تاع فرنسا؟ لا شريتها من هذه الطوموبيل وبعت للسيد وعنده deuxième clé قال لي ما تنسانيش. بس القابل تعاود تشوف ال trafic. حط مفتاح، حط مفتاح، حط مفتاح. لا ما حبيت حصري انا ما عندي حتى japonais على اسمه japonais. كان japonais. علاش؟ Surnom. Surnom كاين. Surnom, il a un surnom japonais pour pas. لا c'est pas un code تاع les artistes كاين هواري الضوفه علاه اسمه الضوفه سن الضوفه ثاني كود. لا كاين كادر Parle de بزاف. toi. عم. Parle de toi, pas des autres. هضر على روحك، شنو الاخرين؟ Bien sûr خويا انا انت ما كادر انت اسمك؟ الشاب كادر japonais surnom تاعي وعندي الاسم تاعي هباوي عبد القادر الاسم الفني الشاب كادر japonais. واش راك تغني؟ نغني الراي. Quel style؟ كان ال style تاع الراي هذا. Il chante, c'est un chanteur style dans un. Jeune artiste. راهم عندهم. معك اختي انت انا jeune artiste je chanteur ما عندي حتى problème معاه. Avez-vous une carte de chanteur professionnel, une carte d'artiste? Bien sûr, à la maison. À la maison. Ah, Même passeport artiste. واش لما تغني انت؟ شنو تغني؟ نغني الراي نغني. Par exemple. ماني نزوج انا ماني نطلق تاعي هذيك. C'est quoi le style? Style راي اللي وي. La dernière chanson. C'est-à-dire, il chante un style Un style. Ni divorcé ni marié. Ni divorcé ni marié. C'est-à-dire ni divorcé ni marié. Avec les affaires, hein. Pareil, hein. Caméra cachée, خلع الغاشي. Tu peux chanter là? Bien sûr. Vas-y, on vous écoute. Par exemple. Vas-y, on vous écoute. Chante. انا باش امن باللي نغني. Oui. Vas-y, on... درتيني به تنسي وتعمري الفدايا انتي والله ما تحسي طيحتيني مريضة انا عند الناس نشكر وقلت لهم هي العمر بالسيف نقطع لياس ضربتني ضربة الضر حنا نغنوا خويا نجيو الخضر. Un autre style, un autre style. Par exemple. Celle que tu as dit tout à l'heure, ni marié, ni divorcé ou quelque chose comme ça. ما ديريش على الهضرة وكنتي احلى وياه تعرفيني نبغيك بلا عليا بحاولة ماني مزوج انا ماني مطلق انا. Répète, répète, répète encore, encore. Le style là, j'ai un style rythmique. Bien sûr ماني مزوج انا ماني مطلق انا ماني مزوج انا وراني معلق. اللي بغيتها. On est des collègues. والله عجب يا ربي راني في caméra cachée والله العظيم غير Quoi? شغل مانيش فاهم. Eh, qu'est-ce que tu as dit? T'as dit, t'as compris ce qu'il a dit? Parce que Il est en train de niaiser On a là. fait 7000 km pour une caméra cachée, c'est bien ça. Non. C'est du Canada. C'est bien ça, c'est très bien ça. راح بينا نستعدوا. والله je suis désolé غير مانيش فاهم. Désolé. والله غير لا tu es désolé. تمسخر بينا. والله والو يا خويا احتراماتنا حضارات غير والله العظيم والله العظيم. مدام روح انت يا روحي روحي انت يا الطوموبيل هذيك يبيعها لك يبيعها لك on te frappe pas là, je te respecte. رجع. نعم. اش كنت والله ماني على بالي ما تحترمناش. والله C'est lui qui parle. والله العظيم. ما فتحت المدام هذيك ما فتحت لها؟ هذه انا هذه نوال تخدم معانا تخدم معانا. معك trafic oui. Non تخدم معانا وين خويا شحال. شفناها oui شفناها oui شفناها. تبعوها. انا نعرفها تخدم معايا. تخدم معك. تغني معايا تغني انا خاطري trafic وين عندي باش trafic. Caméra cachée, خلع الغاشي. انا مبروشي غير فوق نعرف غير نغني. Chante une autre chanson là. Une autre chanson. Une autre chanson. Une autre chanson, oui. Mais c'est quoi tu vas chanter ce soir? Là, il va te chanter. Pour le moment, vérifie la voix. عطيتك الماء براس الحاجة ما ديريش على الهضرة يكونك فاهمة ما ديريش على الهضرة. Tu peux toucher littéralement? Arrête de vibrer. ها أنا. روح دير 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 هذايا دير هذايا ما تطقش معاه ما تطقش. شوف حوايجك هذوك حوايجك ارفد حوايجك ارفد الكوار تاعك هذوما انت تغني غنى تاعك انا غنى تاعك. هذا الغنى تاعي تحط احنا marché تبيري فيه تصاور les posters تاعي. غني غني غير الغنى تاعك. Allez-y, chante, chante, chante. غنى غير الغنى تاعي. الغنى تاعك غني. يا الهلال يا الهلال ندير زوجي عيان. كمل كمل. Tu veux prendre de l'eau, prends de l'eau, hein. تحب تشرب. Oui. شوف شوف غني غنى تاعك. ويلي ويلي قبل انتيا بطلي اللي دايرة هنايا العقايبي راني هنا ديري عليه كروة عندك الدروة. Sandra, tu vas aller les droits, comme ça pour demain. Ouais. Présentement, vous êtes pas en état d'arrestation. Vous avez une très belle voix. Bienvenue à Caméra Cachée. Caméra cachée, خويا. يا خويا ما تزيدوناش. نشكروك يا كادر وهذه كانت غير انتربول الكاميرا المخفية. والله عافية صح كاميرا. لا لا c'est pas vrai. الصحة merci beaucoup انتم fort fort fort. عن بالو جاتو الموت كي درنا له les menottes ماركينا له une note في الكاميرا راهي فوق. Caméra cachée خلع الغاشي.